فيني امسكها لهي الكاميرا وروح صور يا جحش يا حمار. افهمها اذا فيك تفهمها، فهمها فهمها. شي بنفرز يا زلمه. انا تيجي تقول علي تبع دراما، والله فشرت، والله فشرت وبترق بالصرمايه اللي انا لابسها برجلي. ولا خلي ببالك انا لا طلعت معي بنات على ال live، انا ما طلعت معي بنات انشهرت بفخادهم. شوف ركز على كلامي الله يرضى عليك. المصاري اللي عم تاكلها اهلي والمصاري اللي عم يشربوا وياكلوا فيها هي من عرق جبيني، ما حدا له عندي بكل الكرة الأرضية. هذا رزقي، وأنا يلي بنيته، وأنا يلي تعبت عليه، وأنا يلي وصلت لهون. بيجي شقفة واحد اندبوري بيجي بيقول لك انت تبع دراما. دراما شو حبيبي؟ ركز وفتح مخك منيح. عروف انت مع مين عم تتعامل. انت عم تتعامل مع شخص بيحترم شعبه، بيحترم الناس اللي حواليه. انا بحترم الناس اخي العزيز، انا ما بروح بصور فقير لحتى اجيب لك فيه مشاهدات. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. وانا ما عم بقصد اي يوتيوبر اخواتي، ولكن الموضوع اليوم زاد عن حده. غريب، انت شو شفت مني يا اخي؟ هي الشاشة صار لها قديش يا زلمة؟ انا احتراما لإلكم واحتراما لديني، لك واحتراما لأهلي واحتراما لشعبي، لك ما كنت جيب بنت اعمل فيها مقلب تقلد صوت، رحت جبت ولد بيقلد صوت بنت. يا زلمة ركز منيح الله يرضى عليك. بس انتوا بتحبوا التفاهة عمي. وين في واحد تافه اليوم؟ وين في واحد زبالة بتلاقيه مقضي لك اياها استغلال بالعالم واستغلال ما بعرف شو، بتلاقيه والله هو اللي بينضرب فيه المثل. ما عم بقصد حدا، لا تروح تلف وتألف على كيفك، الله يرضى عليك. والله ناس لا بينفع معكم الاحترام ولا خرا. تعال عمي انا رح احكي كل شيء. شوف والله العظيم وعزة جلالة الله، هي أول مرة بطلع فيها بهي الحالة أنا على ال live. والله العظيم هي أول مرة وعزة جلالة الله بوصل لهي المرحلة على ال live. شو بدك مني أنت؟ بدك يعني امسك هي الكاميرا وروح على المخيم وصور أهلي؟ لك يا زلمة لحتى تقول الله الله يبارك فيه. لك يا زلمة قديش كنت تافهين. لك شو هالمجتمع يلي وصلنا له نحن اليوم يا زلمة؟ شو هل لك شو هالقمة التفاهة يلي وصلنا لها لك أمة الله؟ لك أنا سوري يا بني آدم، هذا يلي بالمخيم لك لك من نفس بلدي، من نفس منطقتي. لك هالمرة بدي احترمها، بدي احترمها، بدي احترمها. بتعرف شو يعني بدي احترمها؟ ما فيني يا حمار يا جحش. أنا كإنسان أهله مربينه وكإنسان طلع من هي البيئة ما فيني امسكها لهي الكاميرا وروح صور يا جحش يا حمار. افهمها إذا فيك تفهمها، فهمها فهمها. ما فيني فوتوا لهذا المخيم بهي الطريقة يا جحش. فهمها فهمها. من المنطقة نفسها أنا امبارح كنت مثلهم، اليوم أنا وصلت لهي المرحلة. بدك يعني اجي اتمنن عليهم؟ بأي منطق؟ بأي دين؟ وين موجودة هي؟ أنا بدي أدخل على المخيم وصور لك المخيمات. ليش؟ ليش؟ انا بدي اطلع مرة، هي المرة انا كيف بدي اطلعها عندي على الفيديو؟ كيف؟ بأي حق؟ بأي منطق؟ مين انا؟ انا YouTuber، انا مالي شخص بيشتغل بالاورينت، مالي شخص بيشتغل بالجزيرة. ليس واجبي انا ك YouTuber روح صور هي الناس، احترمهم لهي الناس، احترمها احترمها، هي الناس سورية احترمها. ابن عمها موجود بغير بلد ما بيحب امه، يا اخي ابنه موجود ما بده يشوف امه على قناتك باليوتيوب، انت ليش بتصور؟ ليش ليش؟ شوفوني انا منيح؟ ليه انت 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 بدك الناس تقول عنك منيح ولا بدك رب العالمين اللي يقول عنك منيح؟ غريب صار اليوم تطلع الناس تقول لك ال YouTuber الفلاني صرمايته بابن سوريا. لك يا قديش انا ما بصور ابن بلدي، ما بصوره، ما بصوره، ما بصوره. لك اخي انا اهلي علموني فعل الخير، يمينك يسارك، ما لازم تضرب يمينك، هذا الشيء اللي تربيت عليه. غريب اليوم انا صرت شخص تافه قدام العالم. ليش اخي انا شخص تافه؟ ليش انا اليوم البوستات عم تنزل هالقد فيني؟ اكبر YouTuber سوري يا زلمه، انا بطلع 60 70 الف دولار بالشهر، عزان اني اعطي كل شهر 30 الف دولار لاولاد بلدي واقعد صور لك فيديوهات واعمل، بس هل هذا منطق؟ يا زلمه هل هذا منطق؟ هل هذا منطق اخواتي؟ اليوم السوري يا زلمه يصور بابن بلده انه محتاج، فوق ما الحرب اجت عليه، فوق ما الدنيا اجت عليه، فوق ما الزل اجى عليه، فوق ما المطر اجى عليه، فوق ما الخيمه اللي اجت عليه، اجى لسه ال YouTuber يا زلمه ماسك كاميرا وجاي عم يصور فيه. بحكمك شو؟ بحكمك YouTuber؟ عامل حملة؟ ايه انا بنت عمي ليش تطلع بهي الحملة؟ انا اخي ليش يطلع بهي الحملة حبيبي؟ ليش؟ عم تقلي انا اذا ما ساعدت غير؟ لا، نحن كل يوم بنشوفهم على القنوات الاخبارية، كل يوم بنشوفهم. الاورينت كل يوم بتطلع خبر شكل، الجزيرة كل يوم بتطلع خبر شكل، البوستات معباية الفيسبوك، معباية الانستغرام، مجموعات خيرية ما هب ودب. انت ك YouTuber شو شكك بالموضوع؟ شو شكك بالموضوع اخي؟ ولا شو هي جيبة مشاهدات؟ يلا شوفونا. لا وصار ينضرب فيه، لك صار ينضرب فيه المثل على حساب ال YouTuber الثاني يا زلمه. انا اكون طالع live يجي واحد يقول لي شوف فلان شو عمل، شوف شو عمل، انا ما فيني لك اخي، انا ما فيني. انا ابن لهي المنطقة، ابن لهي البلد، انا منها وفيها. لك يا باشا انا لما بروح عند بيت عمي هذا ما بيكون موجود، هيك فاتح انا وفايت لعند مرت عمي، فاتح الفيديو وفايت عليه، ليش؟ عيب، حرام، ما بيجوز. بدي اسألك سؤال، امنتك بالله، امنتك بالله، فينك تصور اختك انت وعم تعطيها مصاري؟ رح تقلي لا. شلون هانت عليك هي العالم؟ شلون هانت عليك هي المرة؟ شلون هان عليك هذا الطفل؟ انا وحدة من الايام كنت انا واهلي 24 يوم بحديقة تشرين بالشام، مشردين، انا وامي واخواتي، امي واخي واختي وانا. لو اجى YouTuber وصورها لهي العيلة، وانا مع الايام كبرت وليك وين وصلت، وانا الفيديو موجود على اليوتيوب، بدفع عمري وكل شي بملكه وكل شي بحيستي بس اشيل الفيديو من اليوتيوب. عار لإلي، عار لأمي، عار لأختي، عار لأخي. هيك بتحبوا مين يصور؟ عادي. وإذا إنسان حكى بتقولوا والله دراما. دراما شو؟ ما أهلي عم يتصوروا. دراما شو يا زلمة؟ كرامة لله ولو، كرامة لله ولو يا زلمة. يلعن اخت المصاري، لا يلعن اخت الشهرة يا زلمة، لا يلعن اخت كل شي. ما تخلوا هي الشغلات تضغط علينا اخواتي، نحن ناس عنا عادات وتقاليد. الله يرحم دينكم، الله يرحم اهلكم، الله يا اخي، بس يا رب يا رب يا رب طلعنا من هالازمة اللي نحن فيها، يا رب طلعنا من هالحالة اللي نحن فيها. YouTuber حقه نص فرنك، نص فرنك بسنة الغلا يا زلمة، صار يطلع ويصور على حسابنا وينضرب فيه امثال فينا يا زلمة. شاهد اليوتيوبر الفلاني صرمايته بابن سوريا، ليش صرمايته بابن سوريا اخي؟ ليش؟ ليش صرمايته فيني؟ انا شو سويت؟ انا شو عملت؟ يا زلمة انا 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 شوف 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 شوف، انا حاتصل بشخص، اللهم اللهم ليس رياء، اللهم ليس رياء، اللهم ليس رياء، اللهم ليس رياء. بس اخواتي انا تعبت، انا تعبت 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 تعبت، يعني تعبت، وصلت لمرحلة انا تعبت. يعني الناس يا اخي انت شو بتعمل؟ شو بتصور لك؟ انت شو بدك فيني لك اخي؟ يعني انت شو بدك فيني؟ انا شو عملت؟ لك انا عملت شيء لرب العالمين بيني وبين حالي، عملت شيء لاهلي. شوف باشا باشا لأقول لك شغله، انا اذا بعمل فعل خير وانا اذا بعمل شيء صدقه عن مالي فقط بحق لي بديني وبالمنطق يلي انا متعلمة، قول لزوجتي ولاطفالي فقط. رح تقلي ليش؟ عشان زوجتي تتعلم مني وعشان طفلي يتعلم مني. بس طفلي ما بصير يقول لاخوه عشان ما يصير موضوع رياء. يعني اذا ابني صار شاب وعمره فوق ال20 سنة او اللي هو، وعطى لزميل له صدقه عن ماله، خلينا نقول مثلا 1000 ليرة، ما بصير يجي يقول لاخته، بصير يجي يقول لامه لابوه، بس لاخته ما بصير يجي يحكي عشان ما تصفي موضوع رياء. يروح يقعد بينه وبين اخواته ويقول انا اعطيت اليوم لرفيقي احمد 1000 ليرة صدقه عن مالي. لا، هذا ما صفى، ما صفى فعل خير يا ما بس ما صفى فعل خير. انا اسمي ابني لسه بده يجي شو اسمه ما بعرف، ما صفى فعل خير يا بابا. ليش عم تحكي هيك قدام اخواتك؟ بس انتو بتحبوا الانسان اللي بيطبل واللي بيزمر، بتحبوا الانسان يلي بيمسح جوخ، انتو بتحبوا الانسان يلي بيصنع شيء فقط لإلكن وليس لرب العالمين، وليس لرب العالمين. اخواتي صارت الناس اليوم هم البشر، ما صار هم رب العالمين، ما صار هم رب العالمين. انا هذا الشيء عم شوفه، صرت اختنق. لك صارت سلسلة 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 صارت باليوتيوب، سلسلة. يا زلمة اي يوتيوبر عنده مشاكل وعنده قصص بدك الناس تحبك، ايه باشا عيارك كاميرا، اذن من معبر باب السلام او اذن من معبر باب الهوى، ايه تنزل على اي مخيم قريب، طقطش تصور، شوفوا وايه انت هذا محتوى. اخي هذا مو محتوى، هذا مو محتوى انت تطرحه باليوتيوب. هي ناس الله يعينها، لك هي ناس يا زلمة تجار فيها الزلمة. لك اتركني ولو، اتركني ولو، والله العظيم اتركني، اتركني يا زلمة. بس هي قدامكم انا حاتصل بشخص. شوف باشا، انا ما بعرف اذا الزلمة كمان بيسمح ولا لا. كمان ما اخذ اذنه للزلمة ولا شي. تفضل. هي بس شو اخواتي، لحتى انتو شو تكونوا مرتاحين، ها بس لحتى انتو تكونوا مرتاحين. الله يوفقكم. كل شي الا انتو، لا كل شي الا انتو. معه مكالمة الزلمة. كل شي الا انتو. صفينا اليوم نحن اي شي بدنا نعمله بهي الحياة لازم شو نعمله للبشر، بس شي نعمله لله ما ضل، ما ضل اخي. ايه سامر. خالد كيفك؟ يسعد صباحك يا رب. ان شاء الله بخير صديقي. داعي لك يا رب. باشا السؤال، وانا بدي اخذ اذنك، انه هذا الشيء انا يعني ينبس عندي مثلا، انه الناس تسمعه من خلالي من يوتيوب او عندي بالفيسبوك او غيره. عندك إيه، مشكلة؟ تفضل. لا لا باشا. مشكلة. باشا حضرتك شو بتشتغل؟ صراف. صراف. مكتب حوالات. طيب باشا، انا الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، بس من عندك شيلني من الناس الثانية اللي انا ببعت من عند غيرها. باشا انا شو تكلفتي الشهرية كل شهر؟ ما يقارب احيانا توصل لل 20000 دولار، احيانا 17 دولار، احيانا يعني يتجاوز المبلغ شوي او ينقص شوي، بس تقريبا من عندي انا اللي بيطلع حساب الي عندك شيء 20 لل 17، زايد شوي ناقص شوي. طيب ماشي خالد، الله يعطيك العافية. الله بس باشا، انا هي الاموال استحلفك بالله، مين في شخص من بيت وحود بيستلم؟ استحلفك بالله، استحلفك بالله، مين في من بيت وحود بيستلم؟ الاسماء اللي تجيني بشكل عام، بشكل عام ايوه ما فيها كنية وحود، بس ما في اسماء متشابهة بشكل عام يعني، وكل عم تروح مبالغ صغيرة نوعا 500 200 300 400 200 500. تمام باشا، تمام تمام، الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير يا خالد. ماشي باشا. لا لا بدك كشف؟ لا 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 تبعت لي لا كشف ولا شيء يا اخي، انا جماعة لا بنشتغل بكشف ولا بهالمسخره كلياتها. سيدي على خير حبيبي يا ابو، على خير، يلا يعطيك العافية خالد، bye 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 bye. اخواتي هذا الزلمة اسمه خالد المختار، مكتبه بمرسين بنزلة البلدية. اي بني ادم تفتح تمك روح، روح اسأل، روح شوف، لا تجي يا زلمة تتنظر علينا. يا زلمة انا اخر شيء الرسم بهي الصورة، لك امة الله، انا هي اخر شيء، اخر ايامي الرسم بهي الصورة. لك باشا الشيء اللي عم تصنعه العالم نحن عم نصنعه باليوم، الشيء اللي عم تقدمه العالم نحن عم نقدمه باليوم، بس نحن ما منصور، ما منصور يا بني ادم، ما منصور. منحترم، منحترم عاداتنا، منحترم اهلنا، منحترم الناس، منحترم ديننا، منحترم الطبقة يلي نحن فيها. لك بحترم اختي، بحترم بنت عمي، بحترم عمي، بحترم اخي، لك بحترم الناس. انتو وين عايشين؟ انتو بأي كوكب موجودين؟ كرامة لله يا زلمة، كرامة لله، حلوا عني، لك حلوا عني بقى، حلوا عني يا زلمة. انا ليش لحتى فرجيكن؟ انا ليش لحتى الكن؟ ليش؟ انتو مين اخي؟ انتو مين لحتى صور لكم؟ انت بأي حق بدك يعني فوت عند عيلة فقيرة وانا عم صورها؟ شو بدك تقول عني؟ بدك تقول الله يجزيك الخير؟ بدك تقول الله يبارك فيك؟ انا بالغنى عن كلامك اخي، انا بنغنى عن كلامك يلي انا صانعه لحتى انت تحبني. انا مالي طالب منك تحبني، انا ماني طالب منك، انا طالب منك تشوفني على حالتي. اذا حبيتني حبيتني، ما حبيتني هذا الشيء راجع بايدك. هي اخوه لخالد المختار كمان محمد، الله يجزيك الخير يا محمد، والله العظيم يا محمد انا ما ردت احكي بهالامور يا ابن الحلال، لك ما ردت، ما ردت، ما ردت، الله وكيلك يا رجال، شي بنفرز، لك شي بنفرز يا ابن الحلال. اليوم الشاطر بيطلع بيحطني ببوز المدفع، الشاطر بيطلع بيحطني ببوز المدفع يا زلمة. انت مين مفكر حالك لك حبيبي؟ انت بدك يعني انا اجي صور لك؟ انت مين انت انا الشيء اللي وصلان له من عادات وتقاليد وشخص محافظ على الاصول، انت بدك الاف السنين لحتى توصل لها. انا ما رح احكي اخي، خلص. اخواتي وصلنا لنهاية ال live، الله يسعدكم ويوفقكم. انا هي اول مرة بوصل لهي الحالة بال live، بس والله شيء بيخلي الشخص من جوا ينحرق دمه، شيء بيخلي الشخص من جوا هيك يتاكل لحمه. انا يا اخي ما عم بدي احكي بالمواضيع، انا المواضيع اللي فاتت ما عم بدي احكي فيها. انا لا رح انشر يوتيوب، لا رح انشر شيء، صرت حاكي بالموضوع 1000 مرة. حاج حاج، لا بقى تصفقوا، لا بقى تصفقوا للناس اللي عم تستغل فينا وتنشر فينا، لا بقى تصفقوا. مو كل شيء بيلمع ذهب اخي العزيز، مو كل شيء بيلمع ذهب. بدك تطلع على معدن الانسان من جوا، بدك تطلع على الانسان اللي بيفعل فعل لرب العالمين وليس للعبد. كل الافعال الموجودة اليوم الا من رحم ربي على ال social media هي للعبد، وهي لارضاء الناس، وهي لغاية شوفوني انا شخص كويس. انا ما عم بقصد YouTuber، بينما انا عم بقصد الكل يلي استغلنا. كل شخص حطنا واستغلنا وجاب سيرة سوريا وسيرة السوريين وسيرة كل إنسان فقير، الله لا يسامحك ليوم الدين. الله لا يسامحك، لأنه ما شغلتك، ما شغلتك تجي تتسلق على كتافنا، ما شغلتك تجي ترسمنا بهي.